قصيدتي بعنوان نصحتني ستي. جيت مرة من مدرستي زعلانة ودموعي على خدي ياما، رحت لستي وقلت لها يا تيتا صحابي أذوني واتفقوا عليا ووقعوني، وتاني يوم جم اعتذرولي وعادوا الغلطة وكسروني، وأنا مش عارفة أعمل إيه. قالت لي يا بنت اختاري قبل ما تحتاري، اختاري اللي يحبوكي ولا عمرهم يقدروا يأذوكي، اللي طباعهم تشبهلك واللي قلوبهم نظيفة، ما تختاريش شكل ومنظر، اختاري طبع وأخلاق، مش بكترهم حواليكي ولكن باللي في بروحه يفديكي. اختاري الصاحب الأصيل اللي يكون ملجأ ليكي، يسمعك والنصيحة يديكي، اللي يحترم وجودك وغيابك ولا عمره في جلسة عابك، حابب طباعك وروحك وبيساعدك لتحقيق طموحك، اللي عدوك عدوه واللي حبيبك حبيبه، اللي مهما يطول الخصام يرجع برضه زي زمان ولا مرة العشرة تهون. اختاري العيش والملح يصون. ودي كانت نصيحتي ليكي، اختاري يا بنتي اللي يحميكي.